في سنة 90 كنا نحن الدورة الأولى في التطوع. شفت العلم مرتفع فقلت يعني نحن بنا ولا بغيرنا العلم هذا إن شاء الله يبقى دائما مرتفع. فجأت القصيدة هذه رف يا علم في عالي الساري رف، كنا فداك وكلنا نموت دونك، رفي حما شيخنا على المجد وشرف، أرواك عز ولا تهاون بصونك، خلك شموخا حولها الشهب تلتف، غازل خيوط الشمس وافخر بلونك، هذه الجباه السمر صف ورا صف، لبت ندى الواجب الخاطر عيونك، ومن كل شهما للشهادة تلهف، المؤمنين بواجبك يفتدونك، وكل الأمور بكف وحقوقك بكف، والله يخون اللي يفكر يخون. أرواك عز ولا تهاون بصونك. قبل التخرج